السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي مع أديبة. كنرحب بالجميع حبابي القدام والجداد، وكنتمنى تكونوا ان شاء الله في احسن الاحوال وبصحة جيدة يا ربي، خصوصا ان هذا فصل الخريف يعني كيتبدل الجو وكتقوى الامراض، خصوصا السعلة اولا الكحة بجميع انواعها. داكشي علاش قلت نشارك معكم واحد الدواء او سيرو طبيعي بمكونات بسيطة ونتيجته مبهرة من اول نهار. انا متاكده عمرو يخطاكم الا جربتوه بحالي وبحال جميع افراد عائلتي. الحمد لله ما بقيناش كنشريو الدواء ديال السعلة من الفرماسيان لانه صالح للكبار والصغار وللكحة بجميع انواعها، سواء سببها الحساسيه او لا التغير الموسم او لا الربو. المهم بلا ما نزيد نطول عليكم، هو المكون اللي غادي نحتاجو هو الخزامه، وكلنا كنعرفوا انها كلها فوائد، كتخفف من القلق والتوتر والالام خصوصا مور الجراحه، وكتخفف من الاكتئاب وكتخفف على الحريق وكتساعد في خفض ضغط الدم. تاني حاجه هي الثوم، وما ادراك ما الثوم الفوائد ديالها. فهو مكافح للالتهاب، كيساعد على منع الاصابه بنزله البرد الانفلونزا، كيقلل من خطر الاصابه بانواع معينه من السرطان، كيقلل من الاصابه بتصلب الشرايين، كيخفف نسبه الكوليسترول الضار في الدم، وزيد من الفوائد الكثيره ديال الثوم. ومع ذلك ما خصناش ناخذوه بكثره لانه يقدر يتسبب في الاسهال او الانتفاخ او الام في المعده. وقبل ما ننسى كملاحظه مهمه بالنسبه لهذا الدواء، فهو راه ما صالحش الناس اللي كيطيح لهم الطونسيون، لان المكونات الاساسيه بالثلاثه اللي فيه كلهم كيطيحوا طونسيون. داكشي علاش كنبه ان هاد الوصفه ما صالحاش الناس اللي عندهم انخفاض في ضغط الدم. المكون الاساسي الثالث اللي هو الزنجبيل. ولا جيت نتكلم على فوائد الزنجبيل ما غاديش نسى عليه لانها كثيره وبزاف. فهو ضمن قائمة الأعشاب الصينية، ومعروف في الطب الصيني والهندي بأنه كيعالج العديد من المشاكل الصحية، كيساعد في تعزيز صحة القلب والشرايين والدورة الدموية، وفيه الكثير من المعادن المهمة الضرورية لعمل عضلات ديال القلب والشرايين، وكيساعد في الوقاية هو من السرطان، كيخفف مستوى السكر في الدم، كيساهم في علاج الصداع. واللي كيهمنا من هذا الشيء في هذه الوصفه ديالنا انه كيعالج التهاب الجهاز التنفسي. علاش؟ لانه كيخفف اعراض نزله البرد وامراض الشتاء، كيعالج التهاب الحلق، كيوسع الشعب الهوائيه، كيخفف السعال، كيطرد البلغم، ومازال حتى هو العديد من الفوائد ديالو. نكملوها ان شاء الله في فيديو اخر بحول الله. وندوزو مباشره للطريقه. كناخدو شويه ديال داك الزنجبيل تنحكوه في كاسرون، كنديروا كاس د العنبه د الماء. هادو جوج مقادير ما ذكرتهمش ولكن راه كانوا واضحين في الصوره. كاس ماء د العنبه، الثوم فقط كنكتفيو بجوج ضريسات كيف حال هكا، كنديروهم في داك الماء. كنضيفو الخزامه معلقه كبيره وافيه بعد ما طبيعه الحال نقيناها من داك العواد الكبار الا كان شي تراب وغسلناها. جوج معالق. من بعد كنضيفو الزنجبيل اللي حكينا، تقريبا معلقه صغيره كبيره، زعما معلقه صغيره وافيه، اولا النص الكبير في المعلقه. المهم مقدار هو كتشوفوه بعينيكم، ماشي معلقه كبيره باش ما يجيش حار، على حساب كنديروا بحساب الوليدات الصغار، الا جا حار ما غاديش يقدو ياخدوه. كنخلطوا هاد العناصر في الكاسرونه وكنوضعوهم فوق نار مهيله حتى كيغليو. هنا كي قلت لكم وضعته فوق نار اللي ما تكونش مجهده وما تكونش ناقصه بزاف، ما بين وبين. هنايا راه بدا شي شويه كيغلي، بدا كيسخن. هانتوما النار كيفاش دايره، ما تكونش مجهده بزاف وما تكونش عاود ميته حتى الحد الادنى. صافي كنخليوه كيغلي. ملي كنشوفوا الكميه ديال الماء نقصات شي شويه وديك الخزامه طلقات اللون في الماء، هانتوما كيولا
ما كياخدش بزاف ديال الوقت، 10 ديال الدقائق كيكون واجد. كنديرو كاس ما عمرش حتى الفوق، مثلا كاس لارب ديال السكر سنيده على داك الخليط. كنخلطوه ونخليوه حتى كيذوب داك السكر ونزيدوه يغلي. واحد المهم شي شويه. انا غادي نقول لكم فوقاش كيفاش غتعرفوه وجد اولا. كنخليوه يزيد يغلى حتى كنحصلوا على واحد السيرو بحال اللي كنشريو من الفرماسيان، كتكون نفس الكثافه، يعني السكر مازال ما داب. ماشي بالضروره نبقاو واقفين قدامه، المهم مره نطلعوا عليه ونحركوا شويه لان ما كاين حتى شي حاجه اللي غادي تلصق. راه بدا كيغلي. المهم هنايا نتوما كتشوفوا راه مازال جاري، يعني مازال خصو شي شويه يزيد يطبخ. ما كنخليوش يتقل بزاف لان عاود مني غادي يبرد غادي يزيد يختر. حنا ما خصناش يغلى بزاف. هنا راه صافي بارك عليه. كنعرفوه باش بداك الكشكوشه اللي كطلع ملي كنشوفوا الرغوه بدات كطلع صافي، تما غادي نطفيو عليه البوطه وغادي نخليوه حتى يبرد في جنيب، حتى يبرد من الاحسن اولا يطفى. وكناخذوا الصفايه ديالنا كنصفيوه. منين نصفيو كنمعسو داك الثومه مع الزنجبيل مع الخزامه باش كيزيد بحال اللي كنعصروهم. وهذا هو السيرو ديالنا، كنخليوه حتى كيبرد. كنحتفظوا به في قريعه ديال الزاج معقمه بطبيعه الحال. وبالنسبه للاستعمال، بالنسبه للكبار عندنا معلقه في الصباح ومعلقه في الليل كافيه. الصغار حتى هما معلقه في الصباح ومعلقه في الليل. وان شاء الله باذن الله غادي تجربوه وغادي تدعيو معايا وكنتمنى اي واحد جربه ونفعو، انا متاكده غادي ينفع الجميع. كنتسالو دعيوه ديال الخير ويرجع لي كومونتير ويقول لي بانه راه نفعو، لان هذا ماشي شي حاجه اللي عاد جربتها ولا. الحمد لله حنا في العائله كل شيء كنستعملوا هذا السيرو هذا نفعنا بزاف بزاف. والحمد لله في هاد الوقيته ديال النزله، هاد الوقيته ديال البرد، لا الوليدات ولا الكبار كذلك. حتى بالنسبه للكحه الموسميه اللي عندها علاقه بالحساسيه، سواء جافه سواء الكحه اللي فيها داك البلغم اللي عامره، حتى هذيك الحمد لله كينزل بحال الرحمه ديال سيدي ربي. كيف كنقولوا دقه بطله. وهذا هو الفيديو ديال اليوم. يا ربي شافي كل مريض. وما تنساونيش اذا عجبكم الفيديو باللايك والاشتراك، واذا كنت اول مره تشوفوا القناه ديالي ما تنساوش تشتركوا معايا. وبسلامه والله يزيدكم في الصحه والسلامه.